فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما وما أدراك ما الحاقة.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق لا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. بسم الله
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق صدق الله